Assalamu alaikum, Azul Flawan, voilà, Asegas, Amegas, à tous les Algériens, كل جزائريين اليوم يناير. Voilà, alhamdoulilah, c'est enfin un jour férié. آه، تمازيغ اللغة الرسمية كما اللغة العربية الحمد لله. Alors voilà, donc رانا في البلاد هنايا، رانا في البلاد، مي رانا نعرفوا علم راني عند العدو تاع الجزائر. فهمتوني ولا لا؟ سي بور سا ما درت والو. دونك راني في طنجة، في طنجة ما شاء الله، يعني بلاد ما شاء الله. سي مانيفيك، سي مانيفيك، فوالا شمال افريقيا. فوالا بلاد مسلمة، بلاد امازيغية، بلاد عربية، يعني كاع رانا خوت. عندنا المشاكل الفوق، ولكن كي تشوفوا جغرافيا تقول رانا في البلاد، تقول رانا في علجي ولا في تيشي ولا في عنابة ولا في منصورة. فوالا دونك علاش راني هنايا في طنجة؟ ان شاء الله نكون في تطوان على بالكم. في هذه المدينه اللي قتلوا سي عبان رمضان، على بالكم بلي هو جزائري امازيغي، وعلى بالكم شكون اللي قتلو، ماشي فرنسا اللي قتلته. نحكوا عليها العشيه ان شاء الله. ويديروا هنا وعدة ندوة على الامازيغيين في شمال افريقيا. وعلى هذا الشيء جيت انا، خلصت البي تاعي، خلصت الاوتيل تاعي، وعلى تعرفوا العقليه كي دايره تاعي هكاك، ما تزيدوش تقولوا بلي المخزن راه يخلص فيه ولا راه يمول فيه. ومن بعد نهضروا على القضيه تاع الدار تاع الرئيس في اوجده، على بالكم باللي ملي رحت ليها من بعد الحمد لله هدوها وقلعوا هذاك الزوبيه حاجاكم. ورانا نستناو في الجواب تاع عائله بوتفليقه باه نقلبوها متحف ان شاء الله لكتبها ربي. Voilà, donc comme vous voyez, c'est magnifique Tanger. Vous savez que Tanger, c'est 1 million de voitures. مليون سيارة في طنجة يبيعوها الخارج، ماشي كيما 25 ألف سيارة اللي خدموها في وهران. دونك فوالا، على بالكم اللي خدموا هنايا ما شاء الله كل شيء خضر هنايا، كل شيء خضر، يعني قهوة ما شاء الله ما شاء الله. دونك واحد البور هو الكبير كاع في افريقيا، راه هنا في طنجة. واحد لا زون يسموها طنجة ماد، ومن بعد نحكوا عليها كي نكون في الوسط مدينه. دونك طنجة تطوان جايه ببخي 45 دقيقه على طنجة. وكما قلت لكم جيت هنايا سبيسيالمون باه نهضر على سي عبان رمضان، على بالكم بلي هو اللي كان المهندس تاع ثوره جزائريه. وعلى بالكم في هذا البلاد ما يبغوش رجال يقتلوهم، على بالكم السراقين يخروهم، بصح رجال يقتلوهم. دونك نهضروا عليه باسكو اليوم سبيسيال يناير، ولازم نفكروا يعني الامازيغيين اللي جابوا الخير لبلادنا. فوالا سي ان ميساج تري كور، و انكور اون فوا سيغاس اميغاس كاع الجزائريين، والحمد لله راكم بخير، ووجدوا روحكم للانتخابات ان شاء الله، والسلام عليكم. السلام عليكم، الزول في الاول. فوالا شوفوا واش مكتوب هنايا، اويل ليبيا. بورانستون ما رانا لا في طرابلس لا والو، رانا في الشمال افريقيا، رانا في المغرب مدينة طنجة. راكم تشوفوا بلي الشركة تاع ليبيا راهي هنايا نورمال، حاجة عادية، يعني الاقتصاد في الشمال افريقيا يقدر يدار من موريتانيا، المغرب، الجزائر، تونس، ليبيا، ما عندها حتى مشكل. راكم تشوفوا الشركة الليبية في المغرب نورمال، حاجة عادية. لا بغينا نشوفوا هنا سوناتراك هنا في طنجة في المغرب، بصح ما كاينش سوناتراك، كاين ولا نفطال، كاين اويل ليبيا برك. شفتوا ولا لا؟ الاقتصاد لازم نديروه في الشمال افريقيا ان شاء الله. على بالكم نحكيكم دروكا على طنجة شويه.
طنجة فيها راكم تشوفوا بعينيكم فيها السياح. هنا رانا هذه المنطقة هذه فيها سياحة، فيها مارينا شابة هنايا. C'est une magnifique marina ici à Tanger. Voilà, c'est magnifique. Et surtout دونك هنا في طنجة واش كاين؟ كاين البور هو الاول في افريقيا ومكلاسي 45 في العالم، يسموه طنجة ميديتيراني، البحر المتوسط. هنا ما كان لا بترول لا غاز والو، كاين الفوسفات هذه صح، بس هنايا خدموا وكاين 800 شركة هنايا في هذه المنطقة هذه. دونك 800 انتربريز ولو شيفر دافير 6 ملاير ونص دولار. راكم تسمعوا؟ 6 ملاير ونص دولار، 6 مليار et demi de dollars. يعني سي ا بو بخي راكم تشوفوا باغ البلاد راهي تربح مع الغاز والبترول 40 مليار دولار. هنايا في طنجة برك مدينة صغيرة بورتون، ماشي كيما دار البيضاء كازابلانكا ولا رباط. هذه اسمها طنجة، يعني اون فو دير سي لا 5e فيل دو ماروك ا بو بخي. بروميير بور دافريك. راكم تسمعوا؟ نورمالمون في الجي، نورمالمون الجي ما شاء الله، نورمالمون البور الاول في افريقيا هو الجزائر عاصمه، بصح لا راكم تشوفوا بعينيكم سي طنجة. طنجة يخدموا يتخاطبوا، عندهم بزاف لي ديفو المغاربه، بصح هما عندهم اون كاليتي ترافاي، يخدموا ونقاوه ونظافه كي دايره ما شاء الله. شوفوا بعينيكم، راكم تشوفوا هذه لا مارينا هذه تاع طنجة. فوالا مانيفيك مارينا بروبر مودرن. راكم تشوفوا طنجة مارينا بي. فوالا دوك نكبركم شويه، هوب فوالا طنجة مارينا بي. Voilà, c'est vraiment magnifique. Voilà, c'est tout propre. Voilà, comme تشوفوا بعينيكم، ما راناش في الماريكان ولا تقولوا هذا راه يشكل علينا، راه يورنا ماريكان ولا سنغافور ولا ماليزيا. رانا عند جواريدنا، ماشي بعاد على بالكم. قبضوا الطياره وتجوا لي هنا ماشي بعيد، الجي كازا اون بلوس كاين عندهم تي جي في. بون عندنا تراد شباب يسموه الستوم، اوكي، هذاك تراد شباب، بصح هما هذوك عندهم تي جي في بين كازابلانكا وطنجة، ومن بعد بغاو يديروا فاني، يخدموا فاني من كازا حتى لمراكش. راكم تشوفوا بعينيكم. فوالا سا ترافاي. فوالا شوفوا بعينيكم، سي تو بروبر تو مانيفيك. فوالا on n'est pas aux États-Unis، رانا لا في ميامي لا في سان فرانسيسكو لا في لوس انجلوس، رانا بلاد مسلمة امازيغية عربية كما بغيتو. فوالا طنجة، وراكم تشوفوا كما قلت لكم، نزيد نعاود لكم، شركة ليبيا اويل، ليبيا يعني بترول تاع ليبيا راهي هنايا نورمال، وعندها لي ستاسيون هنايا عادي. حنا رانا باغيين، كنا باغيين نشوفوا نفطال ولا سوناطرك هنايا في المغرب، حاجه نورمال عاديه ما فيها والو. وراكم تشوفوا لي باتو كروازيير فاني. فوالا فو فايي. فوالا شوفوا بعينيكم وشوفوا نقاوه، سورتو نقاوه. راكم على بالكم بلي كاعت ما كاش في الرد، يا با ان بابيي باغ تير، سا في بليزير. شوفوا بعينيكم. بورتون عندنا البحر المتوسط كيف لا مير ميديتيراني كيف. فوالا شوفوا بعينيكم. فوالا اي سي مانيفيك. فوالا على بالكم واحد كيعكر لازم يشوف بعينه برك ويدير مقارنه، يدير لا كومباريزون. شوفوا بعينيكم. فوالا شوفوا بعينيكم، سي مانيفيك. دي سوبر ريستورون، دي سوبر كافي، فريمون كل خير تاع سيدي ربي. Voilà, la sécurité bien sûr, normal, عادية. Voilà. Ça fait plaisir. Donc le premier port d'Afrique, port الأول في إفريقيا راه هنا في طنجة، وعندهم تي جي في وشركة تيجو ومليون سيارة داروها. راكم تسمعوا ولا لا؟ 1 مليون دو فواتور يبيعوها للخارج، مليون. تعرفوا مليون؟ ماشي 100,000، ماشي 200,000، مليون. 1 مليون. راكم تشوفوا القهوة. السلام عليكم اختي. لاباس؟ الحمد لله الله يهنيك. فوالا سا ترافاي قهوه. وفي وهران كيما قلت لكم الصباح 25,000 برك. فوالا ديروا لا كومباريزون. راكم تشوفوا لي كاس اوتوماتيك، لو باركينغ.
فوالا نورمال. شوفوا القهوه كي دايره، شوف فوالا كلشي ابيض، صافي بليزير. فوالا لازم كاع الشمالي في القير ديروا له كيف كيف. ها شوفوا سي با بو سا. اون ني با aux États-Unis, اون ني با en Europe، رانا في افريقيا هنايا، اون ني اون افريك. فوالا ça fait plaisir. فوالا شوفوا بعينيكم. فوالا يزيدوا يخدموا، راكم تشوفوا يا دوت ماغازان كي فون اوفرير. فوالا نقدروا نديروا كيف كيف البلاد، وراه البروبليم راكم تشوفوا مع الدراري هنا يلعبوا، ماشي عارف راكم تشوفوا فيهم. فوالا الوالدين في الريستورون وعندهم ان اسباس بور لي زونفون. فوالا رونديفو دي فواياجور غورمون. فوالا كيدز كلوب، كيدز يعني ذراري. حاجه نورمال. يا الشعب الجزائري واحد يقدر يطيح بواحد، بصح كي يشوف بعينو ويدير مقارنه هنا يشوف لا ديفيرونس. الوغ ماشي نقول لكم بلي المغرب الجنه، بو على بالكم كان مشاكل كبار. شفتوا واش صرا في الحسيمه مع سي زفسافي ودخلوا للحبس 20 سنه في الحبس، يعني حاجه خاطره سافا با. بكري في وقت الحسن الثاني مع داروا واحد الحبس تاع السياسيين دي بريزوني بوليتيك تاع زمامرت، فهذه الناس كانوا في 18 سنه و20 سنه، يعني عندهم لي ديفو. هذه ما نقول لكم هذه بيان سور فيها لي ديفو بزاف، ولكن يخدموا. فهمتوني ولا لا؟ سي دي ترافايور، فهمتوني؟ يخدموا. هاكم تشوفوا لا مارينا، شوفوا بعينكم. سي تري جولي، ها سي تري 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 جولي. فوالا رانا باغيين بلي وهران ولا عنابه ولا نعامه ولا تمراسات ولا غادي يكونوا كيف كيف. فوالا تري جولي تري بروبر. راكم تشوفوا لي باريير دو سيكوريتي كلشي توت اي بروبر. فوالا شوفوا بعينيكم. ياه ما راناش بعاد، ها اوني توت اكوتي. ها شوفوا بعينيكم لي باريير دو سيكوريتي، القهوه لا سيكوريتي، الحشيش بارتو. على بالكم شوفوا القهوه، ها شوفوا كيخدموا، شوفوا لي الزب، شوفوا فوالا نستعرض بك. فوالا صافي بليزير. لو باركينغ يقول لك البلاصه شحال فيها، بقات 217. راكم تشوفوا بعينيكم باركينغ 217 بلاص. شفتوا ينقي كلشي بيان كوم يفو. رانا باغيين بلي في البلاد فاني تكون القهوه. فوالا شوفوا بعينيكم. فوالا لا سيكوريتي هنايا نورمال. السلام عليكم خويا. فوالا ولي باتو هنايا راكم تشوفوا بعينيكم. فوالا صافي بليزير. على ما نديروش كيف كيف البلاد؟ علاه لماذا ما نديروش كيف كيف؟ البترول، الغاز، الفلاحه، الفوسفات، عندنا كل خير تاع سيدي ربي. على ما نديروش كيف كيف؟ يلو البروبليم. شفتوا الشعب الجزائري لا بروشين فوا كي تعكروا المغرب لازم تشوفوا بالدليل، شوفوا بعينيكم واش كاين. وي خاطرات المغرب ديكتاتوريه تاع الصح، كيما قلت لكم الزرزافي دخلوا الحبس سون بيتي 20 طون، تازمامات بكري. ولكن اليوم كي تشوفوا بعينيكم، ها بلا ما ديروا لنا ايديولوجيا ولا، شوفوا بعينيكم هم يخدموا سي دي ترافايور. Vous voyez ou pas؟ سي دي ترافايور. فوالا ويخلوا الناس يديروا استثمار نورمال عادي. راكم تشوفوا بورتو هنا ما كاينش بزاف لي توريست في طنجه. هنايا ما كاينش بزاف، حاجه قليله بارابور اكادير ولا مراكش. دونك راكم تشوفوا هادو كاع مغاربه، هادو نورمال عادي، عائلات لي جون نورمال، ما كان لا دبزه لا حس لا والو. فوالا شوفوا القهوه كي دايره. فوالا لي ريستورون سوبرب، ça fait plaisir. فوالا هذا هو الميساج تاعي تاع اليوم. شويه نديروا اليد في اليد، ديروا اليد في اليد. لازم نديروا اليد في اليد. توانسه، مغاربه، جزائريين، موريتانيين، ليبيين، ديروا اليد في اليد يفوك نسقموا كل واحد. باغ اكزومبل حنا باغ اكزومبل عندنا تجربه باغ اكزومبل في البترول، نعاونوا المغاربه، توانسه، الموريتانيين. هما باغ اكزومبل حنا في المغرب عندهم تجربه باغ اكزومبل في السياحه، في الفلاحه، فليعاونونا. باغ اكزومبل توانسه يعرفوا باغ اكزومبل في لا فينانس، في التكنولوجيا، فاني يعاونونا. هي رايحه دوكا دوكا حبه حبه. شكون اللي ما عندوش الديفو؟ حنا ما عندناش الديفو، المغاربه ما عندهمش الديفو، توانسه ما عندهمش الديفو، الليبيين ما عندهمش الديفو، الموريتانيين ما عندهمش الديفو. بصح لو كان نشوفوا الديفو تاعنا ما نديروا فيها والو. على بالكم نبقاو كل واحد وحده. شوفوا اوروبا 27 دوله ولات قوه عظيمه في العالم. لازم حنا ثاني كيف كيف رانا 5 نتفاهموا في شمال افريقيا ونديروا حاجه مليحه، نحلوا الحدود. المشكل تاع المخدرات ثاني نهضروا عليه، باسكو مستحيل نخلوا الشبيبه تاعنا
Salam alaikum khoya. Je vous reconnais, vous êtes algérien et comment dirais-je, j'approuve toute votre démarche intellectuelle qui est détachée, qui est désintéressée. C'est gentil. Et qui fait que ça fait plaisir de trouver de l'autre côté des gens Oui. qui comprennent, qui sont justes, qui sont équitables et qui ont le sens de la justice et le sens de l'équité et le sens de l'histoire. L'histoire, on n'invente pas, on décrète pas l'histoire, notre histoire. Il y a l'histoire qui existe, c'est factuel. Et on ne peut pas du jour au lendemain dire ben, on a toujours raison, on est les plus forts, etc. C'est stupide, c'est contre-productif, c'est un nationalisme de bas étage, c'est quelque chose d'ancien, quelque chose qu'on ne reconnaît pas. Il faut qu'on soit ouvert. Voilà. Je trouve que normalement, les gens, il y a des intellectuels de tous les côtés, on ne doit pas. Et dès qu'on touche à un truc, il est anti-national. C'est un traître, c'est un vendu. Le vendu, qu'est-ce que c'est que le vendu? Au moins, c'est des vendus. Déjà dans l'histoire, quand on voit tout ce qu'ils ont, des trucs factuels, je ne vais pas te donner de nom, mais c'est des vendus. Ce sont des gens qui ont vendu leur pays, qui ont vendu leur âme, qui par principe ont laissé le peuple de côté. Et quand on voit la réalité, on a beau dire c'est un stupide. Vous êtes des stupides. Soyez factuels. Regardez les faits tels qu'ils sont. Il y a des défauts partout. C'est ce que je disais justement. Voilà, dès qu'on prend parti, qu'on défend l'autre côté, c'est des vendus, c'est des traîtres, ils sont payés ils sont vendus, ils sont payés, ils sont soudoyés. Je me soudoie, moi. Les gens sont. L'Allemagne a fait la guerre à la France. Ils ont 7 millions de morts. Et maintenant, il y a la coopération, il y a une ouverture d'esprit. Il y a le win-win. Il y a le win-win. كل واحد يربح. لا الناسيوناليست trois ils ont étriqué. احنا قاره قاره شنو قاره سي كوا قاره احنا l'histoire احنا en train de se gonfler de choses stupides ما فهمتش انا. Il faut être ouvert. Parlez-moi de Tanger. Comment ça se fait Tanger s'est développé Kémarak? Voilà, comme ça on va parler positif. Ville qui au début était une ville internationale, Oui. et qu'elle a profité de la proximité d'abord de l'Espagne, qu'il y a eu des gens aussi qui, parce que déjà dans l'autre côté on dit c'est la drogue, ما كاينش لا دروغ هنا ما راناش في الريف. c'est l'argent noir, c'est l'argent de blanchiment, c'est beaucoup de. Il y a eu des gens, on a vu aussi qu'au niveau de la ville, j'étais en 57 58, le Walid Allah yarhamou, il était ici, travaillait ici, c'était une ville qui était internationale. Hein? السلام عليكم أزو الفلاوان، واش راكم كي راكم دايرين بور سيت جورني اكسبسيونيل؟ دونك يناير جور فيريي في الجزائر، تمازيغت اللغة الرسمية ما شاء الله. دوكا بلاد راهي تسقم، بلاد راهي تسقم، وي بلاد راهي تسقم. وين راني ساعة كنت في طنجة ودوكا راني في تطوان، باسكو غدوة كنا واحد الندوة ان شاء الله الخمسة كتبها ربي. شوفوا بعينيكم طنجة ما شاء الله. فريمون سي اون تري جولي فيل، تري جولي فيل. على بالكم باللي الاسبانيولين قعدوا بزاف اللي هنا، مي فريمون كي نقول لكم بلاد مدينة جميلة يا غير نادية. تري جولي تري جولي. لا رو بيتون كورونا في اوروبا هنايا على بالكم. الناس تمشي ما كان لا طومابيل لا والو. الحمد لله فريمون تري بيان. لا بوليس بارتو سي نورمال، لا سيكوريتي بارتو. Vraiment, ça fait plaisir. Donc merci beaucoup, si Samir, pour Tétouan. Petit envers vert, oui. على بالكم. Donc من مدينة تطوان، donc في الشمال في المغرب. وراني هنايا على رسالة واحدة بغيت نفوتها الشعب الجزائري. دونك كما بديت نقول لكم هنايا، على بالكم باللي هنايا في مدينة تطوان الافلان، تعرفوا الافلان جبهة التحرير الوطني، هو اللي قتل المهندس الثورة الجزائرية سي عبان رمضان 27 ديسمبر 1957. Donc le 27 décembre 1957, le FLN a tué l'architecte de la révolution algérienne سي عبان رمضان. وفي هذاك الوقت الافلان واش كتب لو 24 ماي 1958 في الجريده المجاهد؟ كتب باللي فرنسا هي اللي قتلت سي عبان رمضان، وهي ماشي صح.
يعني من 57 هذا الافلان اللي قتل ولادو راه يكذب الشعب الجزائري للشعب الجزائري، وقال لهم في هذاك الوقت بلي فرنسا هي اللي قتلت عبان رمضان، بصح ماشي صح. افلان هو اللي قتل سي عبان رمضان، وهو اللي نظم على بالكم الثوره الجزائريه في مؤتمر الصمام. وشوفوا العقلية الافلان من 57 ويقتل في ولده. العشريه السوداء 200,000 موتى افلان يقتل فيه، باسكو من 57 هذا الافلان اللي فسد البلاد، اللي قتل ولادو، اللي قتل اللي بنى الثوره الجزائريه، حتى اليوم هو راه يحكم